بالنسبة لي الخيط المستخدم هستخدم خيوط هيمالايا انتي بيلينج. الخيط ده خيط صوف فتلته متوسطة السمك، وهشتغل مع الخيط ده بإبرة كروشيه مقاس 3.5 مليمتر. في الأول هبدأ أمسك طرف الخيط وهشتغل عقدة بداية. بعد كده هبدأ بعدد سلاسل من مضاعفات العدد 8، وفي الآخر خالص بنزود 4 سلاسل على حسب المقاس اللي احنا محتاجينه. فأنا هبدأ أشتغل كالتالي: سلسلة 2 3 4 5 6 7 8، وهبدأ أكرر تاني: سلسلة 2 3 4 5 6 7 8، وهكرر تاني. هفضل اكرر العدد 8 لحد لما بوصل للعرض اللي انا محتاجاه، وبعد كده بنزود 4 سلاسل. انا كده بدأت ب 32 غرزة سلسلة. انا كررت العدد 8 4 مرات. تمام. بعد كده هبدأ ازود 4 سلاسل: 1 2 3 4. هنبدأ الغرزة بتاعتنا بسطر من غرزة الحشو. ببدأ افوت سلسلة وبدخل في السلسلة اللي بعدها وبشتغل حشو. السلسلة اللي وراها بدخل فيها وبشتغل حشو. السلسلة اللي بعدها بدخل وبشتغل حشو، وكل سلسلة هتقابلني هدخل فيها وهشتغل بغرزة الحشو بالشكل ده لحد لما بوصل لنهاية الدور. وصلت انا لنهاية الدور واخر سلسلة معايا هدخل فيها وهشتغل غرزة الحشو. كده عدد غرز الحشو 35 غرزة. تمام. هنبدأ نرتفع ب3 سلاسل. بحسبهم اول غرزة عمود وبضير الشغل الناحية التانية وبلف الخيط على الابرة وبروح على الغرزة التانية مباشرة، بدخل فيها وبشتغل غرزة عمود. الغرزة اللي بعدها بشتغل عمود، وكل غرزة بتقابلني بدخل فيها وبشتغل بغرزة العمود السطر كله لحد لما بوصل لآخر غرزة معايا. فضلت مكملة بغرزة العمود بالشكل ده ووصلت لآخر غرزة، وهنبدأ نشتغل العمود رقم 35 بالشكل ده. هنبدأ بقى الغرزة بتاعتنا. هبدأ ارتفع ب3 سلاسل، بحسبهم غرزة عمود، بضير الشغل الناحية التانية وبروح هنا عند غرزة العمود رقم 2 وبدخل فيها وبشتغل العمود التاني، والغرزة اللي بعدها العمود التالت. يبقى انا بدأت الدور بتاعي ب3 عمود. بعد كده 2 سلسلة وبفوت غرزتين 1 2، وفي التالتة بدخل فيها وبشتغل حشو. بعد كده 2 سلسلة، بلف الخيط على الإبرة، بفوت غرزتين 1 2، وفي التالتة بشتغل 3 عمود. 1 2 3، والجزء ده بفضل اكرره طول ما انا ماشية. بعد ال3 عمود ببدأ اشتغل 2 سلسلة، بفوت غرزتين 1 2، وفي التالتة بدخل وبشتغل حشو. بعد كده 2 سلسلة، بلف الخيط على الإبرة، بفوت غرزتين 1 2، وفي التالتة بشتغل أول غرزة عمود من ال3 1، والغرزة اللي بعدها العمود التاني، والغرزة اللي بعدها العمود التالت، وبفضل أكرر بنفس الطريقة. بعد ال3 عمود 2 سلسلة، بفوت غرزتين 1 2، وفي التالتة بشتغل حشو. بعد كده 2 سلسلة، بلف الخيط على الإبرة، بفوت غرزتين، وفي التالتة بشتغل أول عمود من ال3 أعمدة 1، في الغرزة اللي بعدها العمود التاني، والغرزة اللي بعدها العمود التالت، وبفضل ماشية ومكملة بنفس الطريقة دي لحد نهاية الدور. وصلت لنهاية الدور. آخر حاجة اشتغلتها هنا حشو 2 سلسلة، وبعد كده هبدأ بنفس الطريقة بفوت 2 سلسلة، وهيتبقالي بدخل في السلسلة التالتة، وبننهي الدور بتاعنا ب3 عمود. 1
2 3. اخر عمود ببدأ اشتغله فيه اخر سلسلة معايا. يبقى احنا كده انتهينا ب3 عمود زي ما بدأنا الدور ب3 عمود بالشكل ده. هنبدأ السطر اللي بعد كده، هبدأ ارتفع سلسلة، بدير الشغل بتاعي الناحية التانية سلسلة الارتفاع، مش باجي جنبها، وبدخل في اول غرزة معايا وبشتغل فيها حشو. بعد كده ببدأ اشتغل 3 سلاسل، وبروح هنا عند اول فراغ بدخل فيه وبشتغل حشو. بعد كده 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبروح على الفراغ اللي بعده وبشتغل حشو بالشكل ده. بعد كده 4 سلاسل، 1 2 3 4، بروح على الفراغ اللي بعده وبشتغل حشو، وببدأ أكرر بنفس الطريقة 4 سلاسل، وفي الفراغ اللي بعده حشو، 4 سلاسل، وفي الفراغ اللي بعده حشو. بفضل مكملة بنفس الطريقة دي لحد نهاية الدور. وصلت لنهاية الدور، اخر حاجة اشتغلتها 4 سلاسل حشو، وبعد كده زي ما بدأنا هبدأ اشتغل 3 سلاسل، وهروح هنا عند افوت غرزتين، وهروح على الغرزة الاخيرة في السلسلة بسن الابرة كده، وبدخل وبشتغل اخر غرزة حشو معايا في الدور بالشكل ده. السطر اللي بعده هيكون سطر المراوح، فهبدأ ارتفع فوق غرزة الحشو، برتفع ب3 سلاسل وبحسبهم اول عمود معايا. بعد كده انا بدخل هنا في الفراغ وبشتغل 4 غرزة عمود، 1 2 3 4، وكأنها نص مروحة. تمام. بروح على الفراغ اللي بعده مباشرة بدخل فيه وبشتغل حشو، وبعد كده الفراغ اللي هو فوق الأعمدة، الفراغ الواسع ده، بدخل فيه وبشتغل 8 غرزة عمود. هنعد مع بعض 1 2 3 4 5 6 7 8. بدي كده مروحة كاملة زي ما انتوا شايفين. بعد كده بروح على الفراغ اللي بعده مباشرة بدخل فيه وبشتغل حشو. ببدأ أكرر، بلف الخيط على الإبرة وبروح على الفراغ اللي فوق ال3 عمود بدخل فيه وبشتغل مروحة كبيرة عبارة عن 8 غرزة عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8 بالشكل ده. بعد كده بروح على الفراغ اللي بعده مباشرة بدخل فيه وبشتغل حشو، وبعد كده بلف الخيط على الإبرة وبروح للفراغ اللي هو فوق ال3 عمود وببدأ أشتغل مروحة كبيرة مكونة من 8 عمود، وببدأ أكرر الشغل وهننهي الدور مع بعض. فضلت مكملة، وصلت لنهاية الدور وزي ما انتوا شايفين. آخر حاجة اشتغلتها مروحة كبيرة مكونة من 8 عمود، بعد كده حشو، وهيتبقى لي هنا فراغ. بلف الخيط على الإبرة بدخل في الفراغ ده وبشتغل 4 عمود اللي هو نص مروحة، 1 2 3 4، وبعد كده هيقابلني هنا غرزة حشو. بدخل في غرزة الحشو وبشتغل آخر عمود معايا اللي هو العمود رقم 5 بالشكل ده. كده احنا نهينا الدور زي ما بدأنا الدور بالظبط. السطر اللي بعديه ببدأ ارتفع سلسلة وبدير الشغل الناحية التانية، وببدأ اشتغل في اول 3 غرز معايا 3 حشو. سلسلة الارتفاع مش باجي جنبها، وبدخل في اول عمود وبشتغل حشو كده 1 2 3. بعد كده ببدأ اشتغل 5 سلاسل، 1 2 3 4 5،
وبروح هنا هيقابلني المروحة الواسعة دي، ببدأ اعد عمود 2 وفي العمود الثالث بدخل فيه وبشتغل اول غرزة حشو، وبعد كده الغرزة اللي وراها غرزة الحشو التانية، والغرزة اللي بعدها غرزة الحشو التالتة بالشكل ده كده. تمام. وببدأ اكرر بنفس الطريقة 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. بعد ال5 سلاسل ببدأ اعد اول عمود هنا معايا 1 2 وبدخل في العمود الثالث وبشتغل اول حشو والحشو التاني في الغرزة اللي بعدها والحشو الثالث في الغرزة اللي وراها بالشكل ده كده. وببدأ اكرر بنفس الفكرة 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وبروح هنا عند الأعمدة بفوت غرزة 2 وفي التالتة بشتغل أول حشو 1 في الغرزة اللي بعدها غرزة الحشو التانية واللي بعدها غرزة الحشو التالتة، وبفضل مكملة لحد نهاية الدور وهننهي الدور مع بعض. أنا هنا وصلت لنهاية الدور، آخر حاجة اشتغلتها 5 سلاسل، وهبدأ أفوت غرزتين في المروحة الأخيرة وبروح على الغرزة التالتة وبشتغل أول حشو والغرزة اللي بعدها الحشو التانية، وعندي هنا سلاسل بدخل بسن الإبرة في السلسلة الأخيرة وبشتغل غرزة الحشو التالتة. عندي هنا نهاية الدور زي بداية الدور بالظبط زي ما انتوا شايفين كده. هنبدأ بعد كده خلاص بقى نبدأ نكرر السطر ده. فهبدأ ارتفع ب3 سلاسل بحسبهم أول عمود، بدير الشغل الناحية التانية، بروح عند غرزة الحشو التانية بدخل فيها وبشتغل عمود، والغرزة التالتة بشتغل عمود، يبقى أنا كده عندي 3 عمود بداية الدور. بعد كده بنفس الطريقة 2 سلسلة، بروح هنا عند الفراغ الواسع ده بدخل فيه وبشتغل حشو، بعد كده 2 سلسلة وبروح هنا عند ال3 حشو بروح وبشتغل فيهم 3 غرزة عمود، 1 2 3. وببدأ أكرر بنفس الطريقة دي، ببدأ أشتغل 2 سلسلة، بروح على الفراغ اللي بعده اللي هو الفراغ الواسع ده بشتغل حشو 2 سلسلة، وبعد كده بروح هنا عند 3 غرز وبشتغل فيهم 3 عمود. وبكرر بنفس الفكرة دي لحد نهاية الدور. وصلت لنهاية الدور، آخر حاجة حشو 2 سلسلة، بلف الخيط على الإبرة وهيقابلني هنا 3 غرز بدخل فيهم وبشتغل 3 عمود. وأنا كده عندي نهاية الدور زي بداية الدور. وببدأ أكرر الشغل، برجع الفيديو لو ما حفظتش الخطوات، ببدأ ارجع الفيديو. كنا بنشتغل بعد السطر ده بنشتغل سطر فراغات، فهبدأ اكرر الشغل تاني. برتفع سلسلة، بدير الشغل الناحية التانية، بدخل في اول غرزة معايا وبشتغل فيها حشو، بعد كده 3 سلاسل وبروح لأول فراغ وبشتغل حشو، بعد كده 4 سلاسل، 1 2 3 4، بروح للفراغ اللي بعديه بدخل فيه وبشتغل حشو بالشكل ده كده. بعد كده 4 سلاسل، 1 2 3 4، الفراغ اللي بعده بدخل وبشتغل حشو، 4 سلاسل، والفراغ اللي بعده بدخل وبشتغل حشو، وببدأ أكرر الشغل لنهاية الدور. هنبدأ ننهي الدور بتاعنا زي ما بدأنا ب3 سلاسل، وبعد كده بروح بفوت غرزتين وبدخل في السلسلة الأخيرة بغرزة حشو بالشكل ده. بعد كده ببدأ خلاص سطر المراوح بنفس الفكرة بالظبط. كل اللي احنا بنعمله ان احنا بنكرر الشغل بتاعنا. برتفع ب3 سلاسل، بحسبه غرزة عمود، وبروح هنا عند اول فراغ وبشتغل نص مروحة زي ما اشتغلت هنا، بدخل وبشتغل 4 غرزة عمود. هيقابلني فراغ بدخل فيه وبشتغل حشو، بلف الخيط على الإبرة، والفراغ اللي هو فوق ال3 عمود زي ما اتفقنا بيكون فيه
مروحة مكونة من 8 عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8 بالشكل ده. بعد كده بروح على الفراغ اللي بعده بدخل فيه وبشتغل حشو، وبعد كده الفراغ اللي فوق ال3 عمود بشتغل مروحة كبيرة مكونة من 8 عمود، وهكذا ببدأ أكرر الشغل بتاعي وبرتفع بالأسطر. أنا هكمل وهوريكم الشكل النهائي. ده كده شكل الشغل بتاعنا بعد ما ارتفعته بالأسطر بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. طبعا بتقدري تكملي بالطول اللي انت محتاجاه. دلوقتي هنبدأ نتعلم ازاي ننهي الشغل بتاعنا زي ما بدأنا بالظبط بسطر أعمدة وسطر حشو. تمام، بحيث لو بتشتغلي شال، بتشتغلي بلوزة، بتشتغلي كوفية، فتقدري نهاية الشغل تكون زي بدايته بالظبط. احنا هنا اخر سطر اشتغلناه اللي هو سطر الفراغات اللي فيه 3 حشو 5 سلسلة 3 حشو، وهنبدأ دلوقتي نأسس سطر من غرزة العمود. فهبدأ ارتفع ب3 سلاسل بحسبهم اول عمود معايا، وبروح هنا عند غرزة الحشو التانية بدخل فيها وبشتغل عمود، والغرزة اللي بعدها بشتغل فيها عمود. بعد كده هيقابلني هنا 5 سلاسل ببدأ اشتغل في السلاسل نفسها. كل سلسلة بتقابلني بدخل فيها وبشتغل غرزة عمود. انا هنا عندي 5 سلاسل فهشتغل فيهم 5 أعمدة بالشكل ده. تلاتة 4 والسلسلة الأخيرة رقم 5 بالشكل ده كده. تمام، وهكذا بنفس الطريقة. عندي هنا 3 غرز حشو هشتغل فوقيهم 3 عمود. 1 2 3. بعد كده 5 سلاسل كل سلسلة هشتغل فيها غرزة عمود زي ما اشتغلت هنا بالظبط، وهبدأ أكمل لنهاية الدور. أنا كده كملت السطر كله بغرزة العمود، وعدد الأعمدة 35 زي أول سطر أعمدة اشتغلناه كان 35. يعني أيا كان عدد الأعمدة هتلاقوه متساوي معاكم. تمام، آخر سطر زي ما بدأنا هنا بغرزة حشو بننهي الدور بتاعنا بغرزة حشو. برتفع سلسلة وبداير الشغل سلسلة الارتفاع مش باجي جنبها، وبدخل في أول غرزة وبشتغل حشو، والغرزة اللي وراها حشو، واللي بعدها حشو، وهكذا كل غرزة بتقابلني بشتغل فيها حشو. بكمل لنهاية الدور وهوريكم الشكل النهائي. وبكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة، وده الشكل النهائي للشغل بتاعنا. أتمنى الفيديو يكون عجبكم والشرح يكون سهل وواضح. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو ومشاركة مع أصحابكم واشتراك بالقناة علشان يوصلكم كل حاجة جديدة وسهلة ومميزة. ربنا يبارك حياتكم بكل خير، وإلى اللقاء في فيديو جديد.